هنا دي حالة واحدة عندها 35 سنة جات للفيزيشن for sleeping problems and the inability to concentrate for 3 months. يعني عندها أساسا يعني جاية بتشتكي مش عارفة تنام ومش عارفة تركز. She says she is worried because she and her husband have been trying to conceive for more than a year with no success. يعني دي حالة secondary anxiety ما هيش primary، يعني نقدر نقول هي جاية عشان anxiety اللي عندها ومأثرة على النوم بتاعها. الانكزايتي تخلي العيان ما يقدرش يدخل بسهوله في النوم. الدبريشن بيخلي العيان يصحى بدري، ده عامه يعني، طبعا في استثناءات، ولكن النقطه هنا ان هي ورد بين حاجه معينه بعينها انها مش عارفه تكونسيف، مش عارفه تحمل بقالها مده هي وزوجها. conception by in vitro fertilization was attempted once يعني مرة 3 months ago من 3 أشهر but was unsuccessful. ده طبعا زود لها حزنها. Analysis of her husband's semen has shown normal sperm counts and morphology. She has a 6-year-old daughter who was born at term after an uncomplicated pregnancy. يعني عندها من 6 سنين بعد كده عندها مشكلة إنها تحمل تاني. She has no history of severe illness and tries to stay healthy by going to the gym an hour per day. يعني in general she's okay يعني. Her menses occur at regular 28-day intervals and last 5 to 6 days. Her last menstrual period started 2 days ago. Physical examination shows no abnormalities. يعني كله سليم. Which of the following is the most likely cause of the patient's inability to conceive؟ شوفوا يا جماعة، لما تبقى كل الحاجات الفيزيكال اكزامينيشن سليمه يعني ما فيش حاجه واضحه ابنورمال، في الاغلب بنميل للتفكير في حاجه اسمها diminished ovarian reserve. هنا معلش المفروض دي ايتم اخر، هايبوجونادوتروفيك هايبوجوناديز. طبعا هي كله سليم وبالتالي ما فيش عندها حاجه، فيش تندرنس تحت اقول بيلفيك انفلاماتوري ديزيز او اعراض بين مثلا معين بتاع بوليسيستيك اوفري مثلا، او الاعراض الاخرى بتاعته الاوبيزيتي الى اخره، ما فيش ده. فهي غالبا حاله diminished ovarian reserve اللي هي باختصار شديد diminished ovarian reserve اللي هو يعني poor ovarian reserve is a condition of low fertility characterized by low numbers of remaining oocytes in the ovaries. عدد الاوسايتس قليل فاحتمال انها تحمل بيبقى قليل. possibly impaired oocyte development or recruitment. يعني في برضه ممكن يبقى impaired development في الاوسايت او الريكروتمنت بتاعها انها تكمل البروسيس ويحصل وتوصل لمرحله النضج انها يحصل الحمل. فdiminished ovarian reserve هو اللايكلي possibility في حاله زي كده اللي كل حاجه كان فيها نورمال. طفل عندها 6 سنين عندها offensive vaginal bleeding، يعني في bleeding و offensive is brought by her mother the next is brought by her mother. what is the next step؟ يعني هو ده السؤال اللي بيحوم حواليه هنا الممتحن. ايه النكست ستيب تتعمل هي الحقيقه طالما طفله في السن ده وفي فاجينال بليدنج فاحتمال فورين بودي اللي يؤكد كده ان الموضوع اوفنسيف، ممكن بقاله مده وفي انفكشن حاصل كمان وهي خايفه تقول، فده احتمال كبير جدا ان هو retained foreign body. بنعمل لها examination under anesthesia to exclude retained foreign body. ما اقدرش ادي parenteral ampicillin for infection blindly، دي في bleeding هنا ولازم اعرف الكوز بتاعه. metastatic work up to exclude malignancy it's very rare في الاطفال في السن ده. MRI يعني too much على حاجه basic simple كده. examination under anesthesia to exclude retained foreign body الاول، دي ستيب 1 وبعد كده افكر further. يعني في حاجات سيمبل وسهله. لو طفل في السن ده عندها فاجينال بليدنج واوفنسيف كمان، يبقى في احتمال ريتيند فورين بودي اعمل لها اكزامينيشن اندر انثيزيا، وادي اكس راي مبينه حاله ريتيند فورين بودي في الفاجينا في سن صغير كده. What is the following medications or sorry which of the following medication المفروض تبقى يعني following medication should be given after 14 days of ischemic stroke؟
هو بيتكلم عن اسكيميك ستروك. مين من دول ايه اللي افضل حاجه؟ هو طبعا لو في اسكيميك ستروك وصلت المرحله دي غالبا بيبقى سبب اثيروسكليروزس وهايبر لايبيديمياس، هايبر كوليستروليميا. فهو هنا الاتجاه الكلوبيدوجريل اللي هو كانتي بليتلت دراج، والستاتينز اللي هي بتقلل الكوليسترول. طبعا هو السؤال شويه المفروض كان يبقى يعني في تصوري اعمق، مبين الليفل بتاع الكوليسترول قد ايه. يعني هل ال مش بلايند اللي احنا بندي الحاجات دي في يعني ترايلز بتتم والليفل بيتقاس، لكن عامه يعني بعد 14 يوم من اسكيميك ستروك نقدر ندي ايه كلوبيدوجريل والستاتينز، الواحد انتي بليتلت دراج وواحد ايه للهايبر كوليستروليميا. اللي ده في السكندري ستروك ايه بريفنشن كلوبيدوجريل، واللي بندي برضو ايه الستاتينز برضو معها. Which of these factors does not influence healing of wounds يعني does not influence، يعني كل دول بيؤثروا ما عدا واحد. vascular insufficiency طبعا هيأثر على الهيلينج ايه بتاع الوونز. diabetes بيأثر طبعا على الهيلينج بروسيس بتاع الوونز. المايكرو انجيوباثي تأثر على الهيلينج. المال نيوتريشن هيأثر على الهيلينج اوف وونز، محتاجه بروتين ومحتاجه نيوتريتيف اليمنتس كتيره. السايت اوف ذا ووند بيأثر، يعني الحاجات اللور ليمب غالبا بتاخد وقت اطول من مثلا الفيس. لو في ووند جرح هنا من اثناء الحلاقه وغيره تلاقيه يخف بسرعه، الفاسكولاريتي عاليه، اللور ليمب اقل. ثايروتوكسيكوزس ما حدش جاب سيرتها الحقيقه انها تاثر على الووند ابدا. يعني الدايابيتس ياثر لكن بالمايكرو انجيوباثي، لكن الثايروتوكسيكوزس ملهاش اي علاقه ايه من قريب او بعيد بموضوع الايه الووند ايه هيلينج اللي هو بيتم في كذا ايه مرحله زي ما احنا ايه شايفين كده. السؤال القادم: 50 years old patient presents with jaundice 5 days after receiving a red cell transfusion. يعني بعد 5 ايام من ريد سيل ترانسفيوجن جاله جوندس، ما هياش ايه حاجه في لحظتها، ده بيسمى delayed hemolytic transfusion reaction. هو حاطط مجموعه احتمالات اخرى: سيركيلاتري ايفرلود، هايبوكالسيميا، مالهاش علاقه بالجوندس، فيرال انفكشن، امبولاس. يعني الموضوع ده بعيد جدا عن ايه واحد جاله جوندس بعد ريد بلاد سيل ترانسفيوجن ب5 ايام. ده ديليد هيموليتيك ايه رياكشن حاصل، والبيليروب الهيموجلوبين بيتكسر يطلع منه بيليروبين ويعمل ايه الجوندس كما نعلم. الديليد هيموليتيك ترانسفيوجن رياكشن ده بيحصل من 3 ل 10 دقايق، زي الحاله دي كانت 5 after the transfusion of red blood cell products that appear to be serologically compatible. These reactions occur in patients who have been alloimmunized to minor RBCs antigens during previous transfusions or pregnancies. يعني الحقيقه الهيموليتيك ديليد هيموليتيك رياكشن ده بيحصل في ناس اتعرضوا قبل كده لبريفيوس ترانسفيوجن او اثناء البريجننسي، حصل ميكس او يعني الاميون سيستم اخذ فكره على انواع الانتيجين الموجوده وبدا يكون انتي بوديز، فبيحصل ايه الرياكشن في المرات ايه اللي بعدها، لما زي الحساسيه مثلا اول مره ممكن ما يحصلش، تاني مره البودي بقى ريدي في الرياكشن يقوم يحصل. Pre-transfusion testing fails to detect these alloantibodies due to their low titer. صعب جدا ان احنا نتوقعها ونقيسها، لان بيبقى التتر بتاع الانتي بوديز، احنا عارفين الانتي بوديز بتعلى وبعد كده تبدا تقل ويبقى فيري لو تتر بعد كده. فالحقيقه هو السيستم هنا بيعتمد على كومبلمنت اكتيفيشن وانتي بوديز، الاميون سيستم جاهز كرياكشن ضدها بيحصل في لما يتعرض لبلاد ترانسفيوجن مع حد كومباتبل يعني معاه، ما هواش ميجر انكومباتيبيليتي الا كنا ايه ادركناها من الاول، لا هو كومباتبل بلاد بي لبي او ايه لايه، ولكن هنا في البروتينز الموجوده ممكن الاميون سيستم ياخد خبر بيها وتكون مختلفه، يعمل رياكشن ضد بروتينز اخرى، يعمل الايه ديلايد هيموليتيك ترانسفيوجن رياكشن ده من 3 to 5 days after الار بي سيز يحصل لها ترانسفيوجن.
فهنا هوت الاجابه هنا هوت للشخص اللي جاله الجوندس بعد 5 ايام من عمليه ريد سيل ترانسفيوجن، دي ما اقدرش اقول immediate hemolytic reaction، دي واخده 5 ايام، دي delayed hemolytic transfusion ايه reaction. ونشوف الاسئله اللي بعد كده.